أهلا وسهلا بأسعدنا، ومن بعد الفقر سعدنا، سر الدهر 12 شهر بوجودك عم بيوعدنا. سجل هذه أنا وعم أقول له لفرحات أقرأ على فرحات. طل الصباح وفتحوا زهور الغدير، والشمس شرقت لابسة ثوب الحرير، وشجرة حياة منتفة ومقصفة ابتدى مشوارها فوق لمسات الهشير، إلا وجن الريح وهبت عاصفة، ومن غصونها غصن بلش يطير، وبقد من تنحل عن طريق مصادفة، وحتى بريحاله بعد جهد عسير. يا هلا بتطل عديارنا ولفي، يا عطر الورد وليونة الغصن النظير، بشار للمجبول جبلة عاطفي وقلبه للتضحية واقع أسير. أنت بحر علم وثقافة ومعرفة، يا سر من أسرار خالقنا القدير، يا كبير بالأخلاق يا خل الوفي، الله خلق ومثلك مش ممكن يصير. عمدحك وقف حيران ابن المنصفي، وشو ممكن بعملاق يقول هالعبد الفقير، ما في حدا قدك ولا بعدك ولا حقك وفي، ورد البنفسج ما بيخفى عبصير، جمدوا بالك والايادي مكتفي، الملك والحاشية وسمو الامير، يا واعظ يا حكيم يا فيلسوف الفلسفي، عبابك وقف دوخان ابن المعري وشكسبير، انت صاحب سمعة حميد مهفهفي، يا مسوقر الرسمال باليوم الاخير، بالعلن راي وبقوله وبالخفي، ان شاء الله معنا تعيش على مر العصور بألفة ومحبة وعز وبراحة ضمير. حلوة حلوة، ثانك يو.